علي من عمان يسأل يقول: إذا كان دخلت المسجد والإمام راكع، هل يجوز أنني أقول إن الله مع الصابرين حتى يبقى الإمام راكعا لأدرك الركعة؟ علي بارك الله فيك، صح عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: إذا أتيتم المساجد فعليكم بالسكينة والوقار، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. ولذلك الإنسان إذا جاء إلى المسجد والصلاة قائمة عليه بالسكينة والوقار، ولا يركض ولا يهرول، وإنما يدخل بهدوء، فالذي يدركه من الصلاة يصلي، والذي فاته يقضي، الذي فاته يقضي. هذا توجيه النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك أبو بكر نفيع رضي الله عنه لما دخل المسجد والنبي عليه الصلاة والسلام راكع، ماذا فعل؟ ركع دون الصف ثم دب في الصف، دخل يعني وهو راكع. فقال النبي صلى الله عليه وسلم له: زادك الله حرصا ولا تعد، يعني لا تفعل هذا مرة ثانية. والمأموم الذي يدخل المسجد ليس هناك حاجة أن يتنحنح، من بعض المسبوقين إذا دخل المسجد يتنحنح ويكحكح علشان يسمع الإمام تراني أنا دخلت، يعني بطئ في الركوع. وبعض الناس يقول إن الله مع الصابرين، وبعض الناس يحرك المفاتيح اللي في جيبه، يعني سمعناهم يسوون حركات. هذا غلط، هذا غلط. السنة كما ورد في الحديث الذي حسن إسناده بعض أهل العلم أن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا صلى وركع ما كان يرفع حتى تخف الأقدام. يعني إذا سمع ناس داخلين المسجد، النبي عليه الصلاة والسلام بنفسه كان يطيل حتى يعني ما يسمع صوت قدم اللي من الداخلين. ولذلك هذا حسنه بعض العلماء. ولذلك الإمام يعني ينبغي له إذا والله سمع أصوات وراءه حريصين على إدراك الركوع أنه يزيد في التسبيحات حتى يدركون الركعة، ويكون هذا من باب التعاون على الخير.